كيف نحضر سلطة برغل صحية بدون مطبخ، بدون طبخ، برا المنزل وقت السفر. حاجيات جبت معايا المنزل، شيكولا هذه خلوها حلقة جاية نهضروش عليها اليوم، زيتون وغليت الماء، وكمية تاع برغل ناعم سهل للطبخ مش للطبخ. المهم يكفيني 6 أيام. درت فيه ملح والتوابل اللي نحبها اللي هي زنجبيل، كركم ونعناع، وهذه غليت الماء résistance اللي نحتاجها فقط مع بعض الحاجيات ما بين فطور وزيتون هذه، وكنت جبت غدايا. لا علينا، skip. المهم انا باش نعطيكم برك قرعه sauce vinaigrette والطماطم، بصل شريت 6 حبات، 6 حبات ما يكفي 6 ايام. بصل خيرت حبات صغيره. البرغل الكمية اللي تناسبكم، وكبوا عليها ما يغلي وغطوا. هذه هنا درت كمية صغيره، اما هذه كنت درت كمية كبيرة اللي شفتوها كمية متوسطه يعني. خلوه نص ساعة تلقاو déjà واجد وبرد وانتفخ والجاهز. نفرج جلد نقضي فيه شغل المطبخ اللي هي نقطع طماطم والبصل، ومن بعد نخلط كلش مع sauce vinaigrette. وهذه اي سؤال عندكم.